السلام عليكم. في هذه الحصه ان شاء الله غنحاول ندوز واحد التمرين تطبيقي حول مجموعه تالي دالات الاليه. ركزوا معايا، غنحاول ندير داك التمرين تطبيقي. التمرين اش قالك؟ التمرين قالك حدد مجموعه تالي الداله اف واحسب مشتقه اف بريم. حنا مشتقه اف بريم غنخليوها تنديرو، المهم نفس التمرين غيبقى، ولكن ملي غنديرو الفقره ديال المشتقه تاع الدالات الاكسبونسيف غنخدموه. دابا غنخدمو فقط مجموعه تالي هي اللي غرضنا. متفقين؟ عقلوا عليها. دابا مجموعة التالي هي الغرض تاعنا، اما المشتقة تنوصلو للفقرة ديال المشتقة. هاديك الساعة هاد الدالة هادي نفسها غنعاودو نشقوها، الدولة اللي عاطونا. التمرين على بركة نقرا لكم كيقولكم حدد مجموعة التالي في الدالة اف واحسب مشتقة اف بريم في الحالات التالية. عطيك 6 الحالات غنخدموهم كامل سونتوليو. الحالة الأولى عطيك فيها اف دو اكس كتساوي هاي اكسبونسيال أس إكس أس 5 ناقص إكس ناقص 1 ناقص 1 زائد 1. صافي زائد 1. عطيك الدالة هادي. شنو مجموعة التالي؟ فالدالة هادي كيف كتشوف؟ الدالة هادي كتشوف القاعدة، كتشوف هي اف دو إكس تساوي أو أس أو دو إكس. متفقين؟ اش كتبنا؟ إكس تنتمي لدي دو اف تكافئ إكس تنتمي لدي دو أو. متفقين؟ يعني هنا اش غتكتب؟ إكس كتنتمي لدي دو اف تكافئ إكس تنتمي دي دو أو. شنو مجموعة التالي تاع أو؟ اللي هي هادي بولينوم حدودية، مجموعة التالي تاعها هي ار. كاع الحدودية مجموعة التالي تاعها ار، يعني إكس تنتمي إلى ار. متفقين؟ ألوغ دي دو اف اش غتساوي ار. صافي. ألوغ حتى تقدر تحيد هادي دير نيشان دي دو اف تساوي ار تساوي موان لانفيني بلس لانفيني. هاي متفقين؟ دابا غندوزو لمجموعة التالي في وحدة أخرى، ندوزو للدالة الأخرى. نمسح السبورة باش ندوز للدالة الأخرى. في هاد الدالة اللي عطاك اف دو إكس تساوي اكسبونسيال أس 1 على إكس زائد 1. هادي كيف كتشوف غادي إكس تنتمي لدي دو اف تكافئ إكس كتنتمي لدي دو إي. هادي تبقى القاعدة، غتحيد إكس تنتمي لدي دو إي. شنو هي إكس تنتمي لدي دو إي؟ هي إكس زائد 1 تخالف صفر، هي المقام كيخالف صفر. متفقين؟ يعني تكافئ إكس تخالف ناقص 1. متفقين؟ إكس كيخالف ناقص 1. أو شنو مجموعة التالي دي دو اف؟ هي ار محرومة من ناقص 1. إلا بغيت تكتب على الكلمة ماشي غنكتبوها هي موان لانفيني موان زان أونيون موان زان بليس لانفيني. هاهي مجموعة التالي تاع هاد الحالة. متفقين؟ دابا غندوز لحالة أخرى، الحالة الثالثة. ركزو معايا فيها. عطاك اكسبونونسيال إكس اف دو إكس تساوي اكسبونونسيال إكس زائد 2 على اكسبونونسيال إكس ناقص 3. واخا هكاك حنا كنخدمو المعادلات هما الأولانيين. ها نوريكم بشوية عليكم. أنا ندوز الفقرة ديال المعادلات والفقرة ديال المتراجعات، ولكن كنخدموها هي الأولى باش هادي توليو تعرفو تحلوها على كيفاش معادلة على شكل معادلة. ولكن ركزو معايا أنا نشرح لكم. شنو هي نديرو فهادي؟ هي إكس تنتمي لدي دو اف تكافئ، عندكم غتشوفو فوق الاكسبونسيال كاين إكس ألوغ دي دو اف تاع الاكسبونسيال هي ار. يعني حنا كاين عندك فقط عقلوا واحد القضية مهمة. كنهتمو فقط بالأعداد الكسرية ما بداخل إلين ما بداخل الجذر. عقلوا ما بداخل الجذر ما بداخل إلين أعداد كسرية. خط أعداد كسرية زعما كيف كتكتب على شكل بولينوم على حدودية ولا حدودية على جذر بحال هكا، جذر دالة بحال هكا إكس زائد 1 مثلا إكس ناقص 1 على جذر إكس زائد 1. هادو هما اللي كنهتمو بيهم. كنهتمو بمجموعة التالي اللي داخل الاكسبونسيال، لا ماشي داخل الاكسبونسيال، عفوا داخل إلين وداخل الجذر مربع
تا هو والمقام. متفقين؟ حنا شنو غنديرو هنا؟ هنا غنديرو اكسبونسيال اكس ناقص 3 يخالف صفر. المقام يكافئ اكسبونسيال اكس يخالف 3. هادي 3 صيفط الطرف الاخر. متفقين؟ انت دابا باغي تجبد اكس، انت دابا باغي تجبد اكس. متفقين؟ قريتو هاد الخاصيه اللي كتبتها لكم في الدرس ديال قريتو كتبتها لكم في الفيديو الاول. هاي الين اكسبونسيال اكس يساوي اكس. الا بغيت تحيد الاكسبونسيال غتدخل الين على الاطراف. متفقين؟ هاي غتولي الين اكسبونسيال اكس اللي هي اكس تخالف الين تاع 3. هادي هي الين اكسبونسيال اكس بحال هكا كتخالف الين 3. دخلت هنا الين من الين ما درت والو، دخلت على الاطراف الين غير تختزل مع الاكسبونسيال غتبقى اكس يساوي 3 تخالف الين 3. لحقاش الين كيتختزل مع الاكسبونسيال. هاو الين ملي غيطرح مع الاكسبونسيال غتبقى اكس تخالف الين 3. متفقين ولا لا؟ متفقين في هادي ولا لا؟ متفقين في هادي ولا لا؟ شوف كتدخل الين باش تحيد باش تجبد الاكس كتدخل الين على الاطراف. متفقين؟ متفقين. دابا غندوز لكم دابا اذا شنو المجموعه تاعي دابا هنا؟ هي ديال اف تساوي ار محروم من الين 3. اش كتساوي؟ هي منافي الين 3 اتحاد الين 3 بلس لافين. هاي المجموعه الثالثه. واش دابا متفقين لحد دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غندوز لكم مجموعه تعريف واحده اخرى. صح السبوره عطاك دابا الداله اف دو اكس كتساوي او أس 2 اكس ناقص 1 زائد 1 سمحوليا على او أس اكس زائد 1 زائد 2 سمحوليا. هنا علاش كنعتمدو هنا؟ في هاد الحالة غنعتمدو ركزو معايا بشوية عليك. في هاد الحالة غنعتمدو على المقام لحقاش هادي الدالة حدود الاكسبونسيال فوق منو مكاين لا مكاين فوق من الاكسبونسيال مكاين لا كسر لا الين مكاين لا كسر لا الجدار مربع اللي حنا خاصنا نهتمو بيه. هادي كيكون في المجموعة ديالي فقط كتشوف في المقام في الجدار مربع وما بداخل الين. هنا في الاكسبونسيال مكاين فوق الاكسبونسيال مكاين لا جدار كسري لا جدار مربع. الوغ ما نهتموش بالاكسبونسيال غنلغيوه. الوغ اش غنهتم؟ هاد الاكسبونسيال فيه اكس ما نهتموش بيه حيت ما فيهش كسر غنلغيوه. كتشوف فوق الاكسبونسيال واش فيه كسر فيه جدار مربع. الا ما كانش كتلغي ملي لغيناش غتولي المقام كامل. غندير المقام كامل عندك نساو المقام عندك تقولوا اكسبونسيال بما اننا كنلغيو في المجموعه التعريفيه ار. لا شوف المقام عندك عاوتاني شوف المقام خاصو يخالف الصفر. الو اكس هادي اف دو اكس هاي اكس كتنتمي دي دو اف تكافي اكسبونسيال اكس زائد 2 تخالف صفر تكافي اكسبونسيال اكس تخالف ناقص 2. متفقين؟ تبعوا معايا دابا مزيان. دابا الا بغيتي تدخل بغيتي تجبد اكس كاينه الطريقه الاولى نوريكم. الا بغيتي تجبد اكس من الاكسبونس اش كتدخل؟ الالين يعني غتولي غتولي بحال هكا اكسبونسيال الين اكس كتساوي ولا تدخل الين غتولي الين بحال هكا اكسبونسيال اكس ولا اكسبونسيال الين اكس بحال دخلت هنا الالين حتى انا غندخل الالين غيولي خالف الين ناقص 2. غيولي خالف لنا الين ناقص 2. درت لحد دابا والو. واش متفقين لحد دابا ولا الله يرحم الوالدين؟ متفقين؟ شوفوا متفقين دخلت هنا الالين ولا الالين؟ متفقين. هنا الالين غيطرح مع الاكسبونسيال غتبقى اكس ودو اما هادي ولا هادي كيما كانوا بحال دخلت الالين على الاطراف. الين ناقص عمرك شتي الين ناقص كاين ما بداخل الالين خاص يكون موجب قطعا ماشي سالب. الوغ في هاد الحالة ميمكنش تحسبو الين تاع ناقص 2. الطريقة الأولى تقدرو ديرو إكس تخالف الين ناقص 2 وترجعو تكتبو لا يمكن وديرو إذن بما أنها لا يمكن مجموعة التعريف هي ا. متفقين؟
ولكن في نظري انا ما كنديرش بحال هكا. تقدروا ديروا هادشي. كاين اللي كيدير هنا كاين اللي كيدير هنا ملي كيوصل لهنا، كاين اللي كيدير ملي كيوصل اش كيدير لدينا لكل اكس ينتمي الى ار اكسبونونسيال اكس اكبر قطعا من زيرو. هذا كلشي عارفو. الو اكسبونونسيال اكس زائد 2 اكبر قطعا من 2. 2 اكبر قطعا من زيرو. الو اكسبونونسيال اكس زائد 2 اكبر قطعا من زيرو. متفقين ولا لا؟ فهمت؟ متفقين. هذه ديطايتها لك. بغيتي تكتب نيشان غتكتب لدينا لكل اكس ينتمي لار اكسبونونسيال اكس زائد 2 اكبر قطعا من زيرو. بما ان هذه اكبر قطعه من زيرو ما تقدرش تساوي زيرو، فان هذه غتبقى ديما تخالف زيرو. لكل اكس ينتمي الى ار غتبقى ديما تخالف زيرو لكل اكس ينتمي الى ار. الوغ دي دو اف راه هي ار. علاش؟ حقاش دابا هادي غتبقى ديما كتخالف زيرو. كيفما كان نوع اكس، كيفما خديتي اكس من ار، خود اكس كيفما كان نوعه من ار، غيبقى شرط محقق، كونديسيون فيريفي. ولا كاين اللي غيدير لها بحال كاين اللي غيدير لها بحال كاين اللي غيدير هذا شرط محقق، يعني كونديسيون فيريفي، لان لكل اكس ينتمي الى ار اكسبونونسيال اكس زائد 2 اكبر قطعه من زيرو. هذا اللي غيدير بحال هكا. غدير بحال هذه افضل شيء هي نديرو بها بحال. ومنه دي دو اف تساوي ار يولي بحال متفقين. كاين اللي غيدير حاجه اخرى في نظرنا، ديروا ليا هادي بركه كتبوا شرط محقق. لان كاين اللي غيدير حاجه اخرى نولي لكم. كاين اللي غيدير غيجبد لنا اكسبونسيال اكس، غيدير اكسبونسيال اكس يقارب ناقص 2. عندنا اكسبونسيال اكس ميمكنش يساوي عدد سالب. هذا يخالف، خاصو هذا يخالف كيرد هو في راسو كيساوي. ديما كتخالف كترد حتى في راسك، كتقول في راسك غنرد انا كتساوي. واش الاكسبونسيال اكس يمكن يساوي ناقص جوج؟ ميمكنش. الوغ هادي هاكشي لا يمكن. ولا يكتب شرط محقق لأنه لكل إكس ينتمي إلى ار اكسبونونسيال إكس أكبر من صفر، أكبر قطعا من صفر. ومنه الإكسبونونسيال إكس ديما غيبقى يخالف ناقص جوج. ولا هو غيرد في راسو غيقول واش الإكسبونونسيال إكس يقدر يساوي ناقص جوج؟ غيقولها في راسو واش الإكسبونونسيال إكس يقدر يساوي ناقص جوج؟ ميقدرش يساوي ناقص جوج. علاش؟ حقاش اكسبونسيال اكس ديما موجب. متفقين. ملي غيقول لك اكسبونسيال اكس ماشي ما يقدرش يساوي ناقص جوج، هذيك الساعه غيدورها في راسو غيقول هذا الوغ راه شرط محقق. لانه لكل اكس ينتمي الى اكسبونسيال اكس اكبر من صفر. غيقول هادي يخالف، غيرد يساوي. غيقول واش اكسبونسيال اكس يساوي ناقص جوج؟ لا ما كيساويش. علاش؟ لحقاش اكسبونسيال اكس ديما موجب. الوغ اكسبونسيال اكس غيبقى يخالف ناقص جوج لكل اكس ينتمي الى ار. غيكتب الاكسبونسيال اكس يخالف ناقص جوج شرط محقق لانه لكل اكس ينتمي الى ار اكسبونسيال اكس اكبر قطعا من زيرو. ومن دي دو اف تساوي ار. واش متفقين؟ ار هادي كتساوي ناقص. غيقول واش الاكسبونسيال كيساوي ناقص؟ ميمكنش. الوغ الاكسبونسيال اكس ديما غيبقى يخالف ناقص جوج لكل اكس ينتمي الى ار. لكل اكس ينتمي الى ار اكسبونسيال اكس غيبقى يخالف ناقص جوج. متفقين؟ دابا غندوزو لحالة أخرى. دو اكس تساوي غاسين اكسبونسيال تاع 3 اكس ناقص واحد. اش غدير فيه؟ غدير اكس تنتمي تي دو اف تكافئ اف اكسبونسيال أس 3 اكس ناقص واحد أكبر من أو تساوي صفر. خاطر مجموعة التعريف تاع هادي هي اللي بداخل الجذر أكبر من أو تساوي صفر. متفقين؟ دابا عندك هادي هي اكسبونسيال اكس الكل أس 3 ناقص واحد أكبر من أو تساوي صفر. هادي واش هي هادي ولا لا؟ هادي واش هي هادي ولا اكسبونسيال اكس الكل أس 3 راه هي. عرفت واش كتبنا في القاعدة اكسبونسيال اكس الكل أس ار هي اكسبونسيال ار اكس. هي
متفقين معايا ولا لا؟ متفقين. في الفيديو السابق هادشي درتو معاكم في الفيديو السابق. سامحولي. دابا هادي شناهي دابا هادي؟ هادي تبعو معايا. غادير لدينا رجع سطر يدير لدينا. غيحاول يشوف هادي كأن كتشبه. شوفو مزيان من كتشبه. المتطابقة هنا من الدرجة الثالثة. أ أس 3 ناقص ب أس 3 كتساوي أ ناقص ب عامل أ أو كاري زائد أ بي زائد بي أو كاري. المتطابقة هنا خصكم تكونو حافظينها. غيدير لدينا إكسبونونسيال إكس الكل أس 3 ناقص 1 تساوي اش غتساوي؟ هادي هي إكسبونونسيال إكس الكل أس 3 ناقص 1 أس 3. هادي واحد بحال كتجيب 1 أس 3. متفقين؟ يعني نحيدو هادي وغنديرو هنا 1 أس 3 بحال اش كتساوي؟ أ ناقص ب يعني إكسبونونسيال إكس ناقص 1 عامل أ أو كاري يعني إكسبونونسيال إكس الكل أو كاري زائد أ بي يعني شوف هي إكسبونونسيال إكس بي هي واحد. دابا إكسبونونسيال إكس واحد هي إكسبونونسيال إكس زائد واحد. شوف هي إكسبونونسيال إكس و بي هي واحد. متفقين ولا لا؟ متفقين. غنتسد قوس وغنقول بما أن غيشوف دابا تبعو معايا. غيشوف دابا إشارة هاد واش تقدر تكون بوزيتيف ولا بوزيتيف و نيجاتيف. يعني بهاد المفهوم واش تقدر تكون موجب على واحد المجال ولا موجبة وسالبة ولا ديما موجبة ولا ديما سالبة. متفقين. هادي كي نديرها الإكسبونونسيال 2 إكس اش قلنا؟ لكل إكس ينتمي إلى إر إكسبونونسيال إكس ديما موجب. إكسبونونسيال إكس أو كاري شي حاجة أو كاري ديما موجبة. زدت عليها موجب غتبقى موجب، زدت عليها واحد غتبقى موجب. ألوغ بما أن هادي كي نديرها يعني أو إكس أو كاري زائد أو إكس زائد واحد أكبر من الصفر. إذن إشارة إكسبونونسيال إكس أس 3 ناقص واحد هي إشارة إكسبونونسيال إكس ناقص واحد. متفقين ولا لا؟ متفقين ولا لا؟ متفقين. غنديرو منه دابا هاد المترشحة خاص ضروري تلقى دير دابا تبعو معايا. دابا هاد المترشحة خاص ضروري تحولوها على شكل معادلة، ولكن هاد المترشحة باش تحلها صعيبة شوية. الوغ حتى خاصك دير خاصك تحاول تردها على شكل متطابقة هامة. كتقول هادي كتشبه المتطابقة هامة. أنا رديت على شكل متطابقة هامة ودرت بما أن هادي أكبر من الصفر إذا إشارة هادي إشارة هادي. كلشي عارفة فيكم. متفقين؟ متفقين. هادي أكبر قطعا ماشي أكبر أو تساوي لحقاش إكسبونونسيال أكبر قطعا. وزدتي حاجة زدتي عليها أكبر قطعا غتبقى أكبر قطعا. وزدتي عليها واحد اللي هو أكبر قطعا غتبقى أكبر قطعا. دابا عندك إكسبونونسيال إكس أو كاري أكبر قطعا. إكسبونونسيال إكس أكبر قطعا. إكسبونونسيال 2 إكس أو كاري زائد إكسبونونسيال إكس غيبقى أكبر قطعا. زدتي عليه بواحد اللي هو أكبر قطعا من زيرو غيبقى أكبر قطعا من زيرو. متفقين. ومنه غيدير إكسبونونسيال إكس الكل إكسبونونسيال إكس الكل أس 3 ناقص 1 تساوي صفر تكافي إكسبونونسيال إكس ناقص 1 تساوي صفر تكافي إكسبونونسيال إكس تساوي 1. دابا ملي غيبغي غيقول هاد واحد صيفطو للطرف الآخر. ألوغ أنا باغي نجبد الإكس خاصني ندخل إلين على الأطراف. اش غتولي إلين إكسبونونسيال إكس كتساوي إلين 1. يعني إلين غيمشي مع الإكسبونونسيال اش غتبقى؟ إكس غتساوي زيرو لحقاش إلين واحد هي زيرو. غيقول دابا ملي جبد دابا الحل ألوغ بغيت نحل دابا هاد المترشحة خاصني اوبليغاتوار ندير واحد الجدول كيتسمى جدول الإشارة. خاصني ضروري طابلو دو سين خاصني ضروري ندير. دابا ملي جبد دابا الحل غندير ومنه هذا هو جدول الإشارة إكس
هنا شنو نكتبو؟ اكسبونسيال اكس ناقص واحد، ولكن اش قلنا؟ إشارة هادي هي إشارة اكسبونسيال اكس ناقص واحد. هنا عوض من ندير لنا اكسبونسيال اكس ناقص واحد غندير انا اكسبونسيال اكس الكل أس 3 ناقص واحد، لحقاش إشارة عاد هي إشارة عاد نفسها بحال في الإشارة. متفقين؟ ركزوا معايا. دابا غنوريكم واحد القواعد، واحد القاعدة. سمحوا لي نحاول نمسح السبورة هادي باش نحاول نكتب لكم لنا قواعد تكتبوا معايا. نمسح السبورة هادي، ندير حق الزيرو اللي هو الحل، أو نخلي إكس كيساوي زيرو، غنديرو لنا في الجدول وندير لنا الزيرو. متفقين؟ هاو علاش درت لنا زيرو؟ لحقاش هاد الزيرو إلا عوضتيه هنا اش غيولي؟ أو زيرو ناقص واحد، أو زيرو هو واحد، واحد ناقص واحد هو زيرو اللي هو هاد الزيرو هاد. على اليمين اش كنديرو؟ إشارة أ، على اليسار عكس إشارة أ. هادي قاعدة عقلوا ليها. إلا كانت عندكم ألفا هاي ألفا إكسبونونسيال أس بيتا إكس زائد كاما، أ راه هي ألفا في بيتا. عقلوا على هاد القاعدة هادي. بحال دابا هادي، بحال دابا هادي اللي عاطيك دابا في السبورة، عاطيك إكسبونونسيال إكس ناقص واحد. فين هو ألفا؟ ألفا راه هو المعامل اللي كاين حدا الإكسبونونسيال. شنو المعامل اللي كاين حدا الإكسبونونسيال؟ هي واحد إكسبونونسيال إكس ناقص واحد. ألفا هي واحد، وبيتا هو المعامل اللي حدا إكس. ألوغ شنو هو المعامل اللي حدا إكس؟ هو الواحد، لحقاش لا بقاش تساوي. ألوغ هو كيتكتب على شكل بحال هكا، واحد إكسبونونسيال واحد إكس ناقص واحد، بحال هكا. ألفا هي واحد، بيتا هي واحد، اش قلت لكم؟ هذه قاعده هاي كتكون هي الفا في بيتا. يعني هنا غتكون هي واحد في واحد، واحد في واحد شحال؟ هو واحد، واحد كيف دايره اشارته؟ بوزيتيف موجبه. الوغ هنا غنديرو اشاره ا اللي هي موجبه، عكس اشاره ا اللي هي سالبه، هنا موان لافين هنا بلس لافين. علاش هنا درت اشاره ا؟ لحقاش هي واحد في واحد، هاي هي واحد في واحد اللي هو واحد. هذه قاعده خاصكم تكونوا حافظين، ودرتها لكم عاوتاني في الين. انا غنمسح ونوريكم في الين كي غنديروا ليها عاوتاني. الين كيكون ملي تكون عندكم الفا الين بيتا اكس زائد جاما، ها هي راه هي الفا في بيتا. هاي متفقين لحد دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا ملي سالنا من هادي، اذا دي دو اف اش تكون؟ الحل تاع المتراجعه. شنو هو الحل تاعها؟ هاد المتراجعه خاصها تكون موجبه. شنو هو الحل ديال الموجب؟ هو الزيرو بلس لانفيني. زيرو بلس لانفيني. واش الزيرو مغلق ولا مفتوح؟ غتشوف الحساب عندك او تساوي، يعني غيكون مغلوق. صافي غتسالي الشفايف. متفقين. دابا حنا اكتفينا دابا من التمرين هذا. الحصه المقبله ان شاء الله غنحاول ندوز لكم المعادلات ديال دالة الاكسبونسيال والمتراجحات تاعهم ان شاء الله. يلا خليكم دابا في امان الله.